اليوم هو اليوم 15، الحمد لله. يعني ما كانش سهله، ما كانش سهله. علاش؟ حيت في واحد الوقت كنت قلت صافي يعني راني ولفت، ولكن لا، كانت رجعت عليا بالعكس. كانت la productivité طلعات في الايامات الاولين، كي من بعد رجع la productivité رجعت هبطات، حيت بحال عاد وليت زعما كنحس بهذاك الفرق ديال انه قبل كنت كنفوج هكا ب les réseaux sociaux، كنت كن partager، من بعد جاتني صعيبه، كنت حيدت يوتيوب carrément. دابا واخا رجعت زعما كنتفرج في يوتيوب، رجعت كنضيع بزاف الوقت في يوتيوب كثر كاع من قبل، حيت قبل كنت بصح غير انستغرام، ولكن يوتيوب كان غير مرة مره. دابا حاليا رديتها اليوتيوب يعني بزاف. هي حاجة مزيانه، علاش؟ حيت كنشوف يعني كنعرف راسي شحال جلست زعما في يوتيوب، ولكن كتبقى يعني واحد الحاجة اللي كنضيع فيها وقتي، soit يوتيوب ولا انستغرام ولا شي حاجة اخرى، المهم راه كنضيع فيها الوقت. دابا غادي نحاول انني نعاود نزير راسي في القضية ديال اليوتيوب، نحاول انني ما نبقاش نتفرج يوتيوب بزاف ونعمر وقتي بحوايج اخرين، يعني نريقل les programmes. اغلبية ديال الاحيان ملي كنريقل ال programme ديالي كتجيني ساهله انني ما نخدمش في les réseaux sociaux، هذه حاجة اللي هي مزيانه.